السلام عليكم ورحمة الله إخوتي متابعي الكرام من المملكة الأردنية وفلسطين في هذه التغطية الخاصة بالأمطار التي تهطل في هذه الأثناء على هاتين الدولتين في هذا الصباح اليوم 27/2/2018. طبعا الأمطار في هذه الأثناء تهطل بغزارة على منطقة أربد وعمان وحتى الزرقاء وهذه المناطق الأردنية. تصل كمية الأمطار في هذه المناطق حتى 8 ملم في الساعة. كل هذا ذات اللون الأزرق تصل الأمطار 8 ملم و9 ملم تقريبا في هذه المناطق. بالنسبة للمناطق الأكثر شرقا وجنوبا من الزرقاء وعمان وأربد، هذه تصلها أمطار تقريبا معدل 4 ملم. أغلب هذه المناطق تحصل عليها أمطار بمعدل 4 ملم في الساعة، وبعض المناطق تصلها حتى 1 ملم. هذه المناطق تقريبا في المناطق الأردنية. هذا بالنسبة في هذا الأثناء. بالنسبة لفلسطين الأمطار تحصل على أغلبها تقريبا 8 ملم وبعضها يزيد حتى 15 ملم. هذا اللون الأخضر البسيط هذا يدل على أن الأمطار غزيرة جدا. والأمطار تصل سيناء أيضا وكذلك غزة الضفة الغربية. طبعا هذا كله في هذا الصباح. بعد ساعة من الآن الأمطار تقترب، الغزارة تقترب أكثر من السواحل الأردنية وتبقى غزيرة وغزيرة جدا على أغلب المناطق في الأردن وكذلك على فلسطين. وبعد ساعة ثانية أو معلش بعد ساعة أخرى لاحظ الأمطار كيف تكون تتحرك بهذا الشكل، تبدأ تخف شيئا فشيئا على هذه المناطق وتكون أكثر غزارة هنا. الأمطار تتركز على الحدود الفلسطينية الأردنية. مع بعد ساعة من الآن أيضا تبقى الأمطار غزيرة في هذه المناطق، وكذلك تدخل بعض الأمطار على المملكة في هذه المناطق الجنوبية في الأردن. أمطار بعون الله، وكذلك على هذه المناطق في فلسطين المحتلة. عند الساعة 12 ظهرا تكون الأمطار بهذا الشكل هنا وهنا، تختفي تماما على هذه المناطق، وكذلك السحب تختفي أيضا ليكون الجو مشمس بشكل كامل. لاحظ الأمطار تستمر بين الطول وتتوغل داخل المناطق الأردنية. لاحظ الأمطار حتى الساعة 15 بهذا التوقيت، أي عند الساعة الثالثة بالتوقيت العالمي. تبدأ تختفي الأمطار شيئا فشيئا، وإن شاء الله في الأيام القادمة تحصل الأمطار. لاحظ لا شيء حتى الساعة 19 والعشرين 21 22 منتصف هذه الليلة لا شيء، تختفي الأمطار حسب التوقعات. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستحسانكم. أخوتي دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.